تجد آلية ونتحدث ولا اللي شفناه البارح رجع الثقة، والسيد الوزير يقول هذا موقفي أنا زاد ضد العنف وموقف الحكومة. الناس اللي ضربت البارح بعنف وريناهم في التلفزة كيفاش يلاحقوا وبال matraque، شكون أعطاهم تعليمات؟ شكون أعطاهم تعليمات؟ شكون أعطاهم تعليمات؟